السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى تكونوا لاباس وكل شيء مزيان واموركم كاملة مزيان. اول حاجة بغيت نبدا بها، وعاوتاني تقولي لي هدى غتشكرينا، غادي نشكركم حقاش باقي لحد الان ميساجات كيوصلوني بزاف على الحماله، والبنات كيدعيو معايا وكيقولوا لي ندعي معاهم. كاين البنات مساكن اللي عندهم تكيس المبيض، كاين البنات اللي باقي ربي ما رزقهمش، كاين البنات اللي فرحوا ليا حقاش قالوا لي يلاه شفناك قلتي كنتي كتعاني انك تحملي ودابا حملتي، ودابا الحمد لله عاوتاني ربي زادك الثاني. فانا كنتمنى لكم هذه الفرحة اللي انا حسيت بها، واخا راكم عارفين ان راه ما كانتش سهلة عليا بزاف، ولكن شكرا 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 بزاف من القلب. شوفوا باش نجيكم من الصراحة البنات، انا هاد الحماله ما كانتش سهلة عليا بزاف، خصوصا ان يلاه ولات وعندي بنيته صغيرة ومحتاجة ليا كل دقيقة كل ثانية. راكم عارفين راه بنتي باقا صغيرة باقي ما كملات 6 شهور، يلاه غتكملها، فداكشي علاش كان صعيب عليا في الاول. ولكن الحمد لله، واخا باقا كنحس بالعيا، باقي النعاس قليل، خصوصا بنتي مؤخرا ولات كتفيق بزاف، ما عرفتش علاش، mais ولكن كنظن بان الوليدات كيوصلوا واقيلا لشي مرحلة ما كيبقاوش ينعسوا في الليل. كنظن انا حقاش بنتي كانت كتنعس ودابا ولات كتفيق ليا في الليل، ما عرفتش مناش. ان شاء الله يكون خير. ولكن سبحان الله عاوتاني ملي كنفيق وكنشوفها كتلعب وكتضحك ودا كنقول الحمد لله، زعما كنسى داك قلة النعاس وكنسى داك العيا معاها. و عاد دابا راني كنحاول ناخذ الوقت ديالي باش نرتاح، باش نعطيها الوقت، باش نوجد راسي في نفس الوقت لهاد الحماله الجديدة الولادة ان شاء الله. ال rendez-vous يات عاوتاني اللي كنعاود نعيشهم سبحان الله من جديد وجديد، عرفتي باقي كنعاود نعيش نمشي عند الطبيب، كنعاود نعيش المشي عند باش ندير التحاليل ديال الدم، دابا زايدة المشية ديال بنتي عند الطبيب ديالها. ولكن الحمد لله والله الا كلشي فيه خير، والانسان يقبل اي حاجة جات من عند سيدي ربي، واللي جات من عند سيدي ربي مرحبا بها. بغيت نجاوب على واحد السؤال، كاين بزاف ديال البنات سولوني علاش توحمت. شوفوا غادي تضحكوا عليا، ولكن انا توحمت على شي حوايج وقيلا نتوما غادي تقولوا واش هادي هبيله كتوحم على هادشي. انا توحمت على شي حوايج متعلقين بالمغرب، بالماكله ديال المغرب، بالطبخ ديال المغرب. عرفتي كان بحال دابا غير البخور، عاد حلاليه، عاد وليت باغا نشم البخور، عاد وليت باغا نتبخر. توحمت على الحريره، على كسكسو. مهم شي مرات كان كيجيني الوحم على اللوز، العسل، الشكلاط، وعاوتاني كندوقهم صافي كنكرههم. شوفوا الحمل فيه بزاف ديال المواقف اللي بالنسبة لي انا غريبة بزاف، ولكن كيبقى من احسن التجارب اللي دازو في حياتي. واخا كنحمق راجلي معايا مسكين، كيقول لي كل مرة كتخرجي لي حاجة جديده، ولكن هذا الشيء اللي عطا الله. تيقول لي دابا انت توحمتي علينا العام اللي فات ودابا عاوتاني كتوحمي علينا، راه بزاف هذا. لا تخوتي مساكن قالوا لي بركة هدى بركه، زعما صافي تفششتي علينا في الحماله الاولى. كنقول لهم الحماله الاولى شيء ودابا شيء ثاني. ايوا صافي البنات، هذا هو فطورنا. يلاه لقيتوني راه من الصباح كنهضر مع بنتي في خباركم، اي ما كتسمعوهاش. كنت مشهيه هذا ديال الفريز وجابوا لي راجلي وصافي، قال لي اليوم فطور خفيف، قال لي غير نسخن الخبز، هذا ما كان. دابا لقيتوني يلاه غادي صافي غادي نفطر، بقاش تابعنيش لا ما يدار الصراحة، باقي خصني نمشي للمقاطعه، عندي ما يدار وخاصني نجيب شي وراق، وموراها خاصني عاوتاني نشوف مع الطبيب ديال بنتي على ود عندها ال rendez-vous ديال ال vaccin، خصني نشوف واش باقي، بقاش يبقى يبدل هو ال cabinet نوبه هنا نوبه هنا، خصني نشوف فينا هو دابا باش ما نضيعش ال rendez-vous. وهادشي اللي كاين، خليكم معايا نوض نقضيو غرض. انت اللي عزلتيها طلعت زوينة نشكروك، طلعت خايبة صافي ماما، صافي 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 صافي. انت بغيتي تذوقي؟ انت بغيتي تذوقي؟ خلاص les fraises كيديروا فيهم واحد الساعة. عندك نعاونك؟ لا يا اختي. الصراحة باينة لذيذة. انا بعدا تشهيت، غنكذب عليك. لذيذة. الله يعطيك الصحة، عزلتي وعرفتي شنو تعزلي. بصحتي وراحتي اختي. ايوا صافي، خلوني نفطر وانا معاكم. اصلا بنتي كتغوت، كنظن فيها الجوع. هاي نفطر ماما ونوض نعطيك تاكلي. باقي يلاه خصني نطيب ليه. صافي البنات، لقيتوني دابا يلاه جيت، خاصني نبدل ونلبس، خاصني نمشي للمقاطعه، خاصني نمشي نقضي غراض. عرفتي بنتي كان خصني صراحة ندير لها ما تاكل، ولكن ما قدنيش الوقت، ما نكذبش عليكم. يلاه فطرنا وجاني واحد النعاس صافي قلت صافي هدى نوضي نعسي، صافي اللي ليها ليها نوضي نعسي، ومن بعد ويحيى الله. دابا قلت غادي نلبس دغيا حويجاتي، نصايب دغيا ندير l'écran solaire. واخا حنا عندنا البرد، ولكن انا الصراحة كنبقى كندير داك ديال الشمس. نوريكم شنو كندير. كندير يا هذا يا هذا، كندير يا بوريتو يا سونتيلا، صافي هادو هما اللي كندير، ما عنديش من غيرهم. هادو هما اللي وافقوا البشرة ديالي. شنو غادي نلبس؟ اخباركم؟ انا راه البارح مشيت وكانت ناقصه شي حاجة، وقالوا لي خصك حتى لغدا وتعاودي ترجعي. دابا خاصني نرجع عاوتاني نوبه اخرى. قلت ما عندي ما ندير، خاصني نرجع، اش غادي ندير؟ وخصوصا انا كنبغي نمشي مع راجلي في الوقيته ديال ال pause déj، فهمتوا؟ باش ما يكونش خدام، وما كنبغيش نمشي بوحدي، نكذب عليكم. يمكن نمشي بوحدي وهذا، ولكن ما كنزعمش، ماشي ما كنزعمش، صافي ولفت زعما هكا، ملي يكون عندي شي حاجة نمشي انا وياه. ايوا صافي دابا خصنا، ها هو شفتوا، عرفتي واعر واعر البنات، واعر اصلا. راه البنات اللي شافوه عندي في تيك توك مشاو كومونداو. وهذا ما كان باقي. يلاه كنتسنى ان شاء الله اختي غادي تجي عندي مسكينه. عرفتي دقيقة 90 قلت لها جيبي لي شي حاجة ديال المغرب ديال الماكلة. ايوا عاد كنتسناها دابا، شوفوا طاح عليا، كنتسناها ان شاء الله توصل. خصني نمشي نقضي غرض ونجي دغيا دغيا شوية نجمع الدار. حاولت نجمع شوية الصراحة الصباح، راكم شفتوها كمسحت اللواني، حاولت نتكتك على الحالة باش نستقبلوا الاخت. دابا انا خاصني بنتي في خبركم نردها عاد نخرج، ولكن راني مزروبه، داكشي غادي نشوف الا تقد تصبر معايا دقيقة. اصلا انا البلاصة اللي غادي نمشي لها ما بعيداش عليا، راه بعيدة عليا باقيلا بشي 15 دقيقة. مشيت البارح وردوني، كراني قضيت غرض. شوفوا في خبركم راه المكياج ديالي وهادشي ديالي ديال التسعينات، زعما كنتو كتسناو داكشي ديال ال contour وهذا راه ما كنديروش اصلا مع الحماله وهذا، راني لقانه باش ندير contour ونبدا نرسم في وجهي ما عنديش. كندير هذا ديال الشمس، كندير عكار، نقدر ندير شوية ديال ال fard à joues، ونقدر ندير ماسكارا، صافي. هذا هو المكياج ديالي، مكياج زعما. غيقولوا لي البنات هذا هو المكياج، اختي هذا هو المكياج ديالي، نكذب عليك. صافي غادي ندير شوية ديال ال fard à joues. وندير شوية الماسكارا، كندير هادي ديال ديور، كتعجبني، هي اللي كتصلح لي الصراحة، واخا غالية ولكن ما كنستعملهاش بزاف باش تبقى صالحه لي. شوف باش غنحلها، ما بغاتش تحل مع يدي فيها. صافي مع يدي فيها l'écran solaire، ما بغات تحل. صافي هذا هو مكياجي. شوفوا. زوينه. انا كاع ما كنكثر زعما اللي سحابكم، والله راني غير كان خصوصا مع الحماله وبلا حماله، ما نكذبش عليكم، في ايامات البرد كاين جوج عطورات يعجبوني لا غير. عندي جوج، يا هذا ديال نارسيزو فيه بحال ريحه ديال المسك وديال العود، شوف راه مقريش فيه، شفتو؟ بقاش هذا كنستعملو بزاف في البرد. والثاني هذا حتى هو، والثاني نارسيزو حتى هو، غير هذا شوية مجهد على هذا، فهمتوا؟ داير ريحته مجهده على هذا. صافي، هذا بحال تقولوا فيه شوية الورد، هذا ما فيهش الورد، هذا فيه مسك مسك، هذا فيه مسك بالورد. صافي، كنت كندير هذيك ديال شانيل ولكن صراحة كتجيني مجهده، كلشي كيبقى يسولك عليها. ها هي وراها، ما كنديرهاش. هذا مكان. صافي، بقى لي غير ندير ال manteau ديالي. ندير ال manteau وناخذ معايا الوراق وصافي. كيف كيقول كيف تستعد مع ولدك في دقيقة؟ هي ديالي. صافي، دابا خصني نمشي نلبس بنتي البنات ونخرجوا. ما غاديش نعطيها دابا تاكل حتى نجي عندنا ندير لها ما تاكل، حقاش ما قدنيش الوقت ناس، راه قلتها لكم. نمشي دابا نلبسها ونخرجوا ان شاء الله. هانتوما معايا. زين كبيده حبوبه، جلسي ماما، نديرو القب. زين زين. شوفوا اللبسه، الله الجو زوين اخيرا. شد الدبدوبه هادي، شد الدبدوبه هادي، شنو الدبدوبه هادي؟ الله على جو شحال زوين. بعدا واخا البرد الجو زوين على الاقل. اخباركم؟ انا اللي كيعكزني في الخروج، واخا انا قلت لكم ضروري كيخصني نخرج هكا بنتي، اللي كيعكزني في الخروج هو الجو. الجو يا حبيبي، حنا عندنا هنا ديما الشتا، ديما الشتا. دابا مع الحماله خصني ضروري نخرج ولا بدا نتمشى. ايوا دعيو معايا وصافي، قولوا يكون خير ان شاء الله. صراحة ما بعيدش والجو زوين، وليليا معاونانا كتغني. الله سالينا البنات، قضيت غرض. هادي كنت هازه الهم، ما نكذبش عليكم. الحمد لله. عرفتي كي دخلنا، ليليا بعدا ما شاء الله، عرفتي كي كندخلوا جلست. دابا حنا النوبة ديالنا باقي، خلونا يزيدوا يزيدوا مع شافوا ليليا صافي. الله انا بعدا فين ما مشيت قالوا لي ندي بنتي، يسمعوني ما يعاودوش يدخلوني. وصافي خديت غرض. دابا خاصني نمشي للدار، كما قلت لكم اختي غتجي عندي في العشية، خاصني نمشي شوية نجمع وهذا باش يلاه زعما تجي وهذا. واصلا بصراحة ما تنظنش غندير شي حاجة للغدا، عييت، باغا عاوتاني غير ندخل نرتاح. ما عرفتش غير بوحدي ولا انا الصراحة في الحماله، عرفتي بحال داك النفس ديالي ما كيبقاش عندي، عين نتمشى شوية صافي كنعيا. ايه والله قول الله يحسن العوان وصافي. ايوا المهم صافي غادي نمشيو للدار البنات، وحتى نعاود نفتح معاكم ان شاء الله. جديدة. ايوا لقيتوني البنات، يلاه جيت مشيت تعرضت لاختي في المطار، كانت في المغرب وعارفاني كنتوحم، تخيلوا عيطت ليها. قبل 24 ساعة من الطياره. دابا كتسمعني هادشي، ما كرهتش تقجني. تخيلوا جالسه. كيعلم قبل 24 ساعه. آه، علمتها قبل 24 ساعه. فتي جالسه، والله لو راكم عارفين انا عندي تشهيد داكشي ديال الفران وهذا، وباقي ما درتش الفران. قلت والو، غادي نجرب، غادي ن tenter، نقول لها اختي جيبي لي زعما داكشي معمر وهذا، غير وحيده وحيده. صيفط ليها message، قلت لها عافاك راني كنتوحم وهذا. قالت لي دابا انتي وحمك وحمك صعيب وهذا. قلت لها راني تشهيت ناكل داكشي المعمر ديال المغرب حد. فانا عيطت لاختي، قلت لها لا تقدي تجيبي ليا وهذا. وخا صراحة ما عجبهاش الحال، نتوما سمعتوها، قالت لك زعما ما يمكنلكش، انا عندي قالت لي انا عندي الطيارة غدا وانت معيطه لي اليوم، فين غادي نجيب لك؟ شكون غادي نلقى؟ ودابا انت حامله، يعني نخاف شي حاجة تضرك ولا راكم عارفين. وخصوصا دابا انا ما كناكلش بحال دابا ما كناكلش الطون، شنو اخر، ما كناكلش داكشي اللي نيء. وهي خافت، قالت لي دابا انت ما كتاكليش هذا ونخاف نمشي لشي بلاصة ولا هذا. بحال دابا كون علمتيني قبل. كنعرفوا حنا واحد المراة، عرفتيها، السيدة اللي عندنا كتصايب بلاطويات. يدها غزاله، ولكن ديما خصك تعلميها على يدها غزاله، غير خصك تعلميها على تيساع. وانا ما نكذبش عليكم، انا غير ما فكرتش. راه قلت لكم زعما عاودت لكم على الحماله وعاودت لكم على هذا الشيء، يعني راه الله غالب، هذا الشيء راه جا حاجة مور حاجة مور حاجه. المهم مشات لالا. انا في خبركم غادي نكتشف انا وياكم، والله ما عرفت شنو جابت لي، والله ما عرفت. صعيب باش زعما كنحلف بالله باش ما تقولوش. مشات قالت لي البلاصة الوحيدة اللي ثقت فيها، مشات لشي بلاصة في الرباط سميتها ميمانه، هذه معروفة عندهم ياك كوثر؟ مشات لشي بلاصة في الرباط سميتها ميمانه. غنشوف اختي شنو جابت لينا بسم الله. اي هاي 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 يا اختي ويا اختي واختي، اللي عنده على من يتوحم يتوحم، واللي عنده شكون يتهلا فيه نوضي يستغلوا. هي اصلا من الصدمه وداك الشيء قالت لي يا اختي انت ما خصك لا توحمي ولا توحمتي علينا. قالت لي يلا توحمتي علينا، عاد هادي واحد 9 شهور اختي تعاودي تاني توحمي علينا. شوف اختي، شوف شوف، جابت لنا بطاطا د الحلوة يا اختي، ولا لا يخطيك، الله يكبر بك. كنت مشهيه ناري، جبتي لي البكي. انا زعما الله يسمح المراة الموحمه ما يمكنش هادشي. وما قلت ليهاش هاد القضيه، كنت مشهيه كاس داتاي مع الحلوة المغربيه. والله الا ما كنتش هكا براد داتاي مع الحلوة المغربيه، وقلت ما غنقول لهاش لا خاطر انا عارفه كي هذا ديال الشوكولا ما كيعجبكش الشوكولا؟ لا لا، ما تعجبنيش الشوكولاته، ما تعجبني الصابلي. لا، هذه فاجأتيني فيها. والله الا دي فاجأتيني فيها. شكرا اختي، الله يكبر يا اختي يا اختي. المهم ندوزو نشوفو عاوتاني شنو جابت لينا اختي. بسم الله بسم الله، شنو هذا؟ شفتي مشاهيه كيديروا الناس في الدار. شنو كنت مشهيه انا؟ تشهيت داكشي اللي في الفران، يعني غيكون يا عندهم الفران. الخبز. عرفتي ديما كتلقاه. جبتي لي الخبز ديال الدار. ناري انا مصدومه، انا مصدومة البنات، راه شاد طيارة هاد الخبز يا اختي، الخبز ديال المغرب. المهم داكشي ديال ميمانه. بسم الله. cute. عرفتي واش دوك شي حاجة المغرب، سبحان الله، c'est bizarre. كاين fait maison، كاين وحده بلي complet. عرفتي لقاو غير جوج ديال fait maison. انت راه كتقولي 24 heures. دابا انا حاسه بان يقدروا البنات يضحكوا عليا ولا شي حاجه، يقولوا لي زعما مشهيه خبز المغرب ولا هذا. الكيوي في الشتاء ولا ما نعرف. والله انا راني مشهيه هذا الشيء ديال المغرب، والله ما نكذب عليكم، مشهيه هادشي ديال الفران. دابا انا حكم انا يغلبني هكا نوض نخبز خبز ونديرو في الفران، ولكن ما عنديش الفران. دابا انا هذا راه جاني هذا مع شي براد داتاي، براد داتاي، شي براد متكتك والزيت البلديه. الزيت البلدية اصلا ماما جاي خطيها، مصيفطه ليا الزيت البلدية من المعصره. الله ولا لا يخطيك، والله الا بصح انا هادشي كنكتشفو معاكم غير باش تعرفوا. بقى تقول زعما نعيشو. شنو هذا؟ عرفتي اقسم بالله الى اخر partie عندهم انا مش شتي لي الملوي. قالوا لي هذا اللي بقى. عرفتي لا اري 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 اري. قول اختي موحمه. ديال 10 ديال الملاوي هكا مسمن، قال لي بحال المطلوع كيف كيف. تخيلي هو الوحيد اللي بقى عندي. هذا كيجي بحال ال pack. un pack ديال 10. شفتو pack فيه 10. هادو راه هاد الشيء راه داك الشيء مأنتك اختي، هاد الشيء راه شوفي مأنتك. هادشي يخليك تخافي على الجسم ديالك، يقول لك هانتي دوقي ولكن ما تغلطيش. اختي انا تشهيت داك المروي الكبير. اختي هذا خصو السيده هي اللي بسم الله. ما كيديروش الكبيره باش تعرف. الله يعطيك الصحة. ما خذ الله يعطيك الصحة. خصو املو، خصو عشريه، خصو زويته. عرفتي مع العسل والزيت يا البنات شي حاجة كبيرة. هذا هو اللي معمر واقيلا ياك؟ وقاش دوزنا كل شيء بقى المعمر. بسم الله بسم الله بسم الله. شوفوا كاين اللي كيدير ال unboxing. كاين اللي كيدخل في لا لهذاك الروايح والمكياج، انا unboxing لداكشي المعمر. الله يسمح لنا من اي بنت موحمه، راني غير قلت نشارك معكم شنو جابت لي اختي، والله الا زعما من القلب ومغلفين لك مزيان بعدا يا اختي، والله الا مهليين. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ندير لكم التشويق بلاتي عاد نحل. لا صافي. الله الله الله. لحظة صمت، دقيقة صمت. الله على البسطيله اختيتو، الله على البسطيله اختيتو والله. بسطيلة بيتزا. ها انت شوفي اختي بسطيله لين هادو لينام ياك لينام. نعم. البيتزا. جاية ما بقاش. واش بسطيله ديال الحوت وبسطيله ديال الدجاج؟ شي صعبة. اي والله يكبر بك اختي، الله يعلي مقامك كما تهليتي في هاد المراه الموحمه. بغيت ربي يتهلا فيك وينقي طريقك من الشوك، والله يسهل على اي بنت دابا كتفرج فيا وتسمح لي اي بنت موحمه. انتم على راجلي. والله هاد اللقطه ما غنحيدهاش. عطيني عطيني. شي بخيرة. شو راجلي شنو مدخل معاه؟ شوفوا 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 شوفوا. عطيني هذوك اللي في يديك. شوفوا راجلي الخير كيجي دقه وحده يا اختي. انا اليوم غتزاد فيا شي 10 كيلو ان شاء الله. غادي ندوق بعدا ولا بدا، غادي ندوق شي بسطيله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الله بسم الله بسم الله. الله يعطيك الصحة. انا كنت شايفة ديال الدجاج صراحة ديال الفلفل. دقيقة صمت. دقيقة صمت. الله يخليكم الناس اللي عزاز عليكم. ايوا جا اختك اختيتو. الصحة والراحة الحمد لله. هنا التعاود ديال المرأة موحمة هذاك هو الهضرة. الله يسهل على اي بنت كتفرج فيا. نوض حنا باقي لا نتغداو. مسكينه كي وصلات قالت لي هاكي داكشي اللي مشهيه، والله باقا بحوايج قالت لي هاكي اختي داكشي اللي مشهيه باش ما يبقاش واقف ليا. نوضو ناكلو، يلاه دابا نتغداو. وشكرا تفرجتوا فيا ولا لا يخطيكم. عاوتاني كنشكركم على الدعوات وعلى البنات اللي صيفطوا لي كومونتيرات لا في انستغرام لا في تيك توك. وما تنساوش الا وصلتوا حتى لهنا خليو لي قلوبه في الحمر، بزاف القلوبه في الحمر. كنبغيكم بزاف بزاف ونشوفكم في فيديو جديد. بوس عليكم كاملين، bye bye.